مساء الخير. لو أول مرة تشوفي فيديوهاتي اعملي اشتراك علشان يوصلك كل جديد. النهاردة هنعمل وجبة كنتاكي بكل أسراره من داخل مطبخ كنتاكي نفسه. وأول حاجة في البداية احنا قطعنا الفرخة بالشكل ده زي ما انت شايفة كده. هنغازها كده علشان تستوي أسرع. كلها أنا منغازاها بالشكل ده اهو. هنا الكتف مع حتة صدر، وهنا برضو نفس الحكاية، لازم يكون التقطيع صغير علشان تستوي بسرعة. والورك بنقطعه على قطعتين، ده الدبوس وده الدبوس التاني بالشكل ده. ننغزه برضو بالسكينة كده من تحت الجلد علشان يستوي. وأول حاجة هنعملها عصرة ليمون. هتقولي ليه الليمون؟ هقولك علشان الزفارة ما يبقاش فيها أي زفارة. شوية خل. طب ليه الخل طالما حطينا ليمون؟ لان الخل بيدخل في الانسجه بيخليها تستوي بسرعه. ودلوقتي معايا بصله مبشوره ومعايا معلقه صلصه من اللي احنا مخزنينها، وهسيب لك طريقه العمل في صندوق الوصف. دلوقتي البصله المبشوره اهي بالميه بتاعتها، انا عايزه الميه بتاعتها ما تصفيش الميه بتاعتها، ومعلقه الصلصه، ودلوقتي نص معلقة بهارات فراخ، نص معلقة بهارات عادية، معالق صغيرة كلها، نص معلقة فلفل أسمر. ليه نص؟ لأن هنحط نفس المكونات دي في الخلطة تاني. ومعلقة بابريكا، معلقة بودر فراخ، ومعلقة ملح، ونقلب كل المكونات مع بعض زي ما احنا شايفين كده. وعلى فكرة بودر الفراخ دي موجودة عند العطارين ومش غالية، الربع كيلو ب5 جنيه بس. لو ما عندكيش مفيش مشكلة، دي اضافات زيادة يعني. انما لو مفيش عادي، ما فيش اي مشكلة، متتأزميش كده. احنا قلبناها كويس جدا. اهم حاجة التتبيلة تدخل كده كويس جدا في قلب الفراخ كده. هنغطيها بأي غطا عندك، استريتش، شنطة بلاستيك، غطا، اي حاجة الموجودة عندك، اي غطا عندك غطيها. انت شايفة شكلها بقى عامل ازاي؟ ما شاء الله، تتبيلة جميلة فيها اهي. مكوناتنا بسيطة جدا، ولا فيها لبن ولا فيها رايب ولا فيها اي حاجة زي اللي بيقعدوا يعقدوا الدنيا وتقولك حطي كيلو لبن واللي تقولك حطي لتر لبن. هي مش محتاجة لبن. وعلى فكرة كنتاكي ما بيعملش باللبن. كيلو اللبن كلنا عارفين اقل كيلو لبن ب15 جنيه. فأي مطعم عايز يكسب، فمش معقولة هيعمل تتبيلة باللبن، يعني هيستهلك ولا 1000 كيلو اللبن حليب يوميا. فهو هيكسب ايه لو استهلك كل المبالغ دي للبن؟ فهم في كنتاكي وفي جميع المطاعم ما بيستعملوش لبن ولا رايب ولا اي حاجة. هي دي التتبيلة العادية جدا، يعني بلاش نعقد الدنيا. واللبن اللي انت بيقولولك حطيه على المكونات، لا، اعملي بيه رز بلبن للأولاد بعد ما يتغدوا، اعملي بيه حاجة حلوة فرحيهم بيها. وهي دي التتبيلة الأصلية بتاعت كنتاكي، مش محتاجة لبن ولا أي حاجة. هي الإضافات اللي اتفقنا عليها واللي حطيتها قدامك هي دي بس. وبكده هنغطيها بستريتش، بغطا، بشنطة، بأي كان اللي عندك غطيها. بس لازم تفضل في التتبيلة دي أقل حاجة 2-3 ساعات، أقل حاجة. انتي ممكن كمان تبيتيها فيها لو هتعمليها بكرة،
تعمليها قبلها بليلة وتبيتيها في التلاجة مفيش مشكلة. كل ما بتقعد في التتبيلة كل ما بتبقى أجمل. فكده بالشكل ده لو انتي مستعجلة عليها أقل حاجة ساعتين، غطيها وحطيها في التلاجة لمدة ساعتين ونرجع نشوف هنعمل ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما تبلت الفراخ الكنتاكي 3 ساعات في التلاجة، ما عملتش عليها اي اضافات، ما زدتش عليها اي حاجة غير اللي احنا عملناه مع بعض. دلوقتي ده الدقيق بتاعنا اهو، هضيف بس عليه معلقة صغيرة بيكنج باودر علشان بتنفش الفراخ معايا، وهضيف معلقتين نشا علشان تديها القرمشة، وهضيف نفس التوابل اللي تبلنا بيها الفرخة، ما ضفتش اي اضافات تاني. وادي الفرخة ولا عليها زبادي ولا رايب ولا لبن ولا اي حاجة نهائي. دلوقتي بقى نسمي الله كده ونقلب الدقيق بالتوابل بالنشا بتاعتنا. بولة فيها النشا بالدقيق، بولة فيها الفراخ اللي انا متبلاها وقعدت 3 ساعات في التلاجة، بولة فيها مية ساقعة وقطعة تلج، مش محتاجة اكتر من كده. بسم الله الرحمن الرحيم. اخد اهي قطعة الفراخ احطها في الدقيق بتاعنا، اتبلها واحطها في المية الساقعة وارفعها حالا. واعمل نفس الحكاية مرة كمان عشان تديني القرمشة. انا بضغط عليها بس علشان تتبل بكل التوابل اللي عندنا. دلوقتي انا هحطها في طبق واعمل واحدة تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. ولازم تكون متقطعة صغيرة علشان تستوي، لان لو قطعناها كبيرة مش هتستوي. ويكون الزيت عندنا بنسخنه واحنا شغالين كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع على طول. دي بالنسبة لها انا بديها صدمة كده. كمان مرة بسرعة. ونكمل. نفس الحكاية كده في المية المتلجة، وارفع على طول في وقتها، مستناش عليها. ومرة كمان. كل ما بنديها صدمة كده في المية المتلجة هتدينا قرمشة اكتر. واكمل. وبيبقى الفراخ بجلدها على فكرة ما بيتشالش منها الجلد. معلش بقى سامحوني على الدقيق اللي بيقع ده، الشكل مش حلو بس معلش تحملوني. بسم الله الرحمن الرحيم. انا برفع بسرعة اهو. احط
احطها في المية المتلجة وارفع على طول. الشكل واضح، بدأ يظهر اهو زي ما انتوا شايفين كده. صدمه في المية المتلج واروح حطها على طول في وقتها في الدقيق بالشكل ده، ومرة كمان عشان تديني قرمشة اكتر. زي ما انتوا شايفين كده ملامحها بدأت تظهر اهي، مع اننا لسه ما عملناش اي حاجة. بتقول انا فراخ كنتاكي، يعني هي هتتحدث عن نفسها، مش انا اللي هتكلم عنها، هي هتتكلم عن نفسها. بنفضها بالطريقة دي. خلاص فاضل قطعتين. زي ما احنا شايفين كده اخر قطعة معانا. برضو هديها صدمة في المية المتلجة وارفع على طول. صدمة كمان وارفع. كل ده بيديها قرمشة اكتر. وكده على النار على طول بقى. اهي ملامحها بدأت تظهر. ناخدها بقى على النار على طول. دلوقتي انا مشغلة الزيت على البوتاجاز بحيث ان انا احمرها على طول. ودلوقتي الزيت عندي اهو سخن جامد. هبدأ اضيف عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. نضيف الفراخ بتاعتي بالشكل ده. اهم حاجة بقى بعد ما احطها في الزيت وهو سخن جامد جدا اوطي بقى، يعني كده خدت صدمة لازم اوطي شوية علشان تستوي براحتها وما تطلعش نية. الذهبي وأرفعها من على النار.
في البداية كانت النور عالية، لكن بعد ما حطيتها على النار وطيت عليها شوية على أساس تستوي براحتها. أسيبها دقيقة كده وارجع لكم تاني. وهو ده الشكل النهائي لدجاج كنتاكي المتبل، اللي من غير لبن رايب ولا زبادي ولا حليب ولا أي حاجة. كل التوابل عملتها قدامكم وحمرتها قدامكم وشفتي كل حاجة بعينك. وهي دي دجاج كنتاكي. كنت عايزة أعمل بقى بطاطس محمرة وأظبط الدنيا، بس معلش بقى الشكل مغري فمش قادرة أتحمل. يلا تمام كده، اتفضلوا معايا. ولو عجبك الفيديو لايك واشتراك علشان يوصلك كل جديد. إن شاء الله نتقابل في فيديو جديد.